واحد، اثنين، ثلاثة، مازالوا زوز، هيك أنا عندي خمسة جروبات. مازالوا لي زوز. هاي شو عمل؟ Qu'est-ce qui se passe؟ هاي شي شي شي، مازال، هاي هاي هاي، مازال يجي هنا. نقول لك احنا كنا أربعة ولا خمسة جروبات. ما يهبطوش حاجات كذا ال niveau ما يوصلش ولا لا، انت ماهوش يصور. باهي، توا الحكاية سهلة برشا. كل واحد يبقى présenter خلينا ال projet تاعو. كل واحد يبقى présenter ال projet تاعو وباش تعطيونا انتوما ال feedback نتاعكم. Donc هو il va essayer de vous convaincre بال projet نتاعو، بال pitch نتاعو. اي ال projet نتاعو احسن projet من بين الاربعة الخمسة اللي يبيتشي. شنو اللي باش يخلي هال projet هذايا il se distingue par rapport لل projet اللي كيفه اللي هما les concurrents؟ توا ce qu'on va retenir، c'est que باش تنحيو من على ريوسكم les casquettes نتاع ال groupe وباش ترجعوا انتوما قلش عليكم des clients potentiels، une cible potentielle، واللي باش يتكلم باش يحاول يقنعكم. وانتوما مع شكون باش تجيو؟ مع voilà. فهمتوا ال principe؟ Très bien. اعطيني هنا ورقة وستيل باش نقرا فيها. دقيقة دقيقه، on va essayer. دقيقة دقيقه. الميكرو. Allez-y. السلام عليكم. مرحبا فرج. انا اليوم représentant على مترومير. مترومير هي شنو؟ C'est شخص مترومير. احنا ك équipe عملنا مترومير. هو اللي يجمعنا ان نحبوا البحر، اللي يجمعنا ان عشنا على البحر وغرامنا في البحر، اللي هو شنو؟ كيفاش معناها نمشي نعوموا الكل، نصطادوا، كلنا نحبوا البحر tout simplement. اما اكتشفنا حاجة في حياتنا هذه على البحر، اكتشفنا اللي فما برشا عباد عندهم مشاكل اللي هما كيف يوصلوا البلايص ما يعرفوهم كانوا ولاد البلاد هذيك. Donc احنا بحكم عندنا bateau قررنا ان نوصلوا العباد هذوك بطريقة simple ومن غير يتعرضوا circulation تاع الكراهب والحكاية هذيك في الطريق، في نفس الوقت نسيت الفكره، والوقت facile. كمل كهو، ما نسيش، خذ 20 secondes وكمل. Donc الفكرة هي شنو؟ عندنا bateau نجم نوصل العباد من point ل point من غير ما هما البوانات اللي هما ما يعرفوهمش، عندهم juste كاي وسيلة نقل يدفع حق ticket simple ويعمل جو نتاعو. اذا كان هو campeur، اذا كان هو انسان juste ماشي يعمل جو، اذا كان famille bien sûr تحب تبعد على المشاكل والحس والشط كيف يبدا معبي والوسخ. Donc مترومير هي تحل الحكاية هذه الكل. ميرسي. يعطيه الصحة. Donc فخري قال اللي هما عندهم غرام بالبحر وبالمصيد، وقال باش يعملوا projet باش يهزوا. فخري، صلحني اذا كان معناتها ما فهمتش انا ولا. Donc ال projet تاعكم باش تعيشوا غرامكم وتقربوا العباد بالحاجات اللي يحبوها، توصلوهم من نقطة A لنقطة B à travers ال bateau بتاعكم. البلايص اللي هما inaccessibles pour éviter ال circulation. Comme ça انت تعيش غرامك تاع ال navigation والبحر وتنقص. L'empreinte carbone, entre guillemets, معناتها نتاع liée لل trafic نتاع الكرهبة، وتهزوا البلايص باش هو يعيش الغرام نتاعو. شكون عجبه ال projet نتاع فخري؟ واحد ما حسبتهمش احيانا. باقي ثلاثة أربعة. مترو مان اسمه مترو، كيما مترو الخفيف ومان كيما. شنو هو اللي انت شفته؟ Est-ce que vous êtes emballé ساعه par le projet بتاع فخري و l'équipe؟ اي، فكرة باهية، مش يعني انت غدوه خاطر انا هي كفكرة باهية، اما نتصور ça prend beaucoup de temps انك تمشي في الماء اكثر من انك باش تتنقل في وسط البلاد ولا حاجة هكا. كما قلت مثلا اقل وقت نقص charge على القنطرة. Déjà حكينا على des points inaccessibles. لايف كي تفت مثلا حتى الشطوط توا، مثلا ناخذ خصوص exemple اللي نعمل الشط توا ولا محصور من مثلا اوتيل ولا شط privé، ومن هنا شط، وانت حتى نهار تقلق تحب تمشي تعمل، ما عادش عندك بلاصه هيك. Juste عندي question، خممتوش في العباد اللي كي تمشي distance طويله، par exemple في بلاصه مسكره، خممتوش شنو تعملوا فيهم؟ كيفاش عباد؟ انتم قلتوا مترو ولا؟ هو bateau يمشي في البحر. اي فاهم، معناها مسكر ولا خممتوش مسكر محلول؟ شنو هو معناها؟ بعد يجيك des aspects. عندنا option في الصيف نحلو في الهواء، لا معناتها هو نجم نعمل une fois طلع niveau تاع الموت. Juste question صغيرة donc حبيت نسال معناها شنو هو دخل المترو مير في ال pollution des plages tunisiennes اللي هما تو؟ سامحني، انا باش تهزني من البلاصه ما نعرفش باش تقول لي فيها، ما نعرفش je عباد كامبي كذا كما قال هو. اي انا شنو مشي يفيدني ال pollution تاع les plages نتاعي؟ انا عندي ما نعرفش près 1400 kilomètres de plages tunisiennes، شنو مش يساعدني اني معناها ننظف les plages هذوما؟ ثاني بالثاني نمشيو في ال projet نتاعك، انت نقولوا احنا ما حكيناش على ال thème هذا جمله واحده، نمشيو في ال projet انك مثلا تحط متر متر العباد تنزل تتفرج كذا. Est-ce que انت خممت اللي فما عباد قبلك قاعده تعمل فيها هذه ولا لا؟ خاطر فما برشا عباد تعمل فيها. فهمت؟ كي d'exemple باربادوس في المكسيك يهزوك مع des جزائر، مش جزيره، جزيره معناها، يهزوك غادي تعمل معناها جو بيت غادي، تفطر غادي. شنو هو الحاجه اللي تميزك انت عليهم هم؟ ميرسي. هيك مش ندخلوا نحكي في ال design، في ال approche كيف مع هذه، خاطر هو marché بالطبيعه ماناش نقولوا شنو نصنع احنا marché، اما في نفس الوقت شنو اللي معناها خممنا فيه احنا كاولاد منطقه هيك، اللي حكيت على قلت لك مستير هيك، احنا مثلا نفكروا كيف عايشين في البلاصه هيك، هذوك الحاجات اللي لاحظناهم في المنطقه نتاعنا. Donc كيف نشوفوا احنا السياح والعباد اللي تجي كيفاش مش لاقيه بلايص، احنا قررنا ان نوصلوهم للبلايص اللي ما يعرفوهم كان اولاد المنطقه هيك. هذه ال valeur، هذه تصورها بس زاد معناها كيف بعد مش نعمل planning، مش نعمل design تاع مش يزيدوا features، اما الفكره الاساسيه هي كيف نوصلوا معناها العباد البلايص ما يعرفوهم كان اولاد المنطقه، اولاد البلاصه. تحكي على ال pollution، ال pollution هي المشكله نتاع العباد الكل يمشوا الشط، ال pollution شو الدنيا. انت كشخص كمواطن جاي مش تتفرج ما تصورش تحب بلاصه بلاصه، احنا كيف نهزوك البلايص هذو اللي تقريبا ما يعرفهم حد، ماكش مش تلقى بلاصات هكذا، ماكش مش تلقى العباد اللي تقلق، ماكش مش تلقى اصلا التزاحم اللي هو déjà يفيد اي انسان. Très intime. انا قداش باش نهز، ça dépend من ال bateau نتاعك. نتصور الاسئلة بتاعك بالنسبة. لا، ça dépend. Juste راهو thématique، ما قالش كان ال pollution، الحاجات الكل، اي حاجة عندها علاقة بالماء، مش قال انتم عندكم غرام؟ اي حاجة تبع غرام البحر، هو قال thématique. هو à la base تلميتوا انتم اصحاب على غرام ال pêche و les fonds marins وال plongée، وحبيتوا تبارتاجيو هذايا والطبيعه سوا، وحبيتوا تبارتاجيو هذايا وتغرموا العباد معاكم à travers un projet. Donc شنو اللي باش يخلي الانسان يونجاجي معاك في فكرتك؟ احكي لنا هو، ومن بعد نرجع لكم نقول لكم على السؤال على فقري. Allez-y. Donc دقيقة، حطوا لنا دقيقة. Test, test, test. Bon، السلام عليكم الناس الكل، معكم هشام الخليفي، وال projet بتاعنا اسمه Diving Hero. Bon، ال projet بتاعنا هو عبارة على diving school باش نعلموا العباد كيفاش يعملوا plongée sous-marin، وباش يكون فيها accompagnement. لكن الفرق ما بين احنا و les projets الاخرين بتاع diving انه احنا عملنا projet صغير اسمه Little Diver ولا Lil Diver، اللي هو باش يكون dédié للصغار. معناتها احنا l'expérience اللي عندنا باش تكون كاملة، باش تكون عائلة كل شيء، كيف ما الكبار يعملوا diving، حتى الصغار بتاعهم باش يكونوا accompagnés مع des professionnels sont formés في انهم يعملوا diving للصغار. الحاجة اللي زدناها شنو؟ Des petites piscines للصغيرات، كيما les parents مثلا يدخلوا في la mer وكل شيء يعملوا ال diving بتاعهم، عندنا صغيرات يتلهاو بهم des coachs individuels باش تكون l'expérience كاملة للعائلة الكل. ميرسي. شكون عجبته فكرة هشام؟ شكون عجبته فكرة هشام؟ هشام. هشام، سامحني، هشام. شنو ناقص projet هشام؟ شوية détails كيف. اسال اسال. Bon، هو عندنا ال diving موجود من قبل، معناتها العباد الكل تعرف ال diving، juste كان باش تسال ولا حكاية معناتها تعرف تنجم تلقى schools باش يعلموك diving كل شيء. لكن انت تخيل ثم عائلة يحبوا يعيشوا l'expérience الكاملة، معناتها تو كان ثم زوز معرسين وعندهم صغار باش يمشوا يعملوا diving باش يخلوا صغار. OK. Ça existe. فما للصغار. Mais quand j'étais jeune, موجودة هي في المهدية، mais juste سؤال، شنو اللي يخلينا نمشيو؟ Bon، انا كي خممت في l'idée، انا كي خممت في l'idée خممت في expérience كاملة للعائلة الكل. لا، juste شنو اللي يخلينا نجيو قليلك؟ هي موجودة في المهدية، اما شنو اللي يخلينا نجيو قليلك معناها ما نمشيوش للمهديه ولا ما نمشيوش لبلاصه اخرى معناها؟ نجموا نحكوا على coaching individuel مثلا، حكيت لك على des petites piscines اللي هما ميميكو ولا يكونوا في بلاصة البحر الكبار، نجموا نعملوا des petites piscines يتلهاو بهم des coachs individuels في الصغيرة بالصغيره. خاطر خطير عليهم. بالعكس، je vois que l'idée تاع les piscines تولي اخير من في البحر، خاطر l'expérience de وقت نحكوا على نتصور على ال range بتاع العمر قداش، خاطر اذا كان teenager نتصور انت تجيك وانت teenager معناتها 14 15 حتى اقل. Est-ce que نجموا نحكوا على الصغيرات الكل، كيف ما نعرفش كان كريتو les vidéos اللي عملوا فيهم les bébés كيفاش يعوموا. Donc لا، نحكي لك معناتها تنجم تكون في ال domaine تاع ال diving. حكيت لك انا كيف ما نقولوا complexe كامل وين ما تمشي العائلة كلهم مع بعض، ما عندهمش علاش باش يفرقوا، juste خاطر هذيك بتاع كبار وهذيك بتاع صغار et cetera. يعني هو ال projet تاعو على اساس العائلة تقعد ملمومه في بلاصة واحدة، ومش تهز صغير في ال club الفلاني باش يعمل يعملوا نفس l'activité. C'est une activité en famille اللي هو يبارتاجي مع العائلة الغرام نتاعو، que ce soit كبير ولا صغير، في بلاصة واحدة. يعني هذا ال point. L'essentiel اللي هو يخمم اللي هو point de différenciation par rapport لل projets الاخرين. شكون عنده question؟ هشام، نرجع لك. Allez-y. C'est bon. C'est bon. عسلامة الناس الكل. شكون فينا هنا يعرف سبونج بوب؟ باس كلنا نعرف سبونج بوب، وباس كلنا حلمنا ان نعيشوا كيما سبونج بوب ونعيشوا l'expérience اللي تحت البحر. Donc تك تك باش نفسر لكم l'idée نتاعنا. L'idée نتاعنا ان باش نعملوا كيف فقاعة باش نمشيو bateau في وسط بلاصة معينة، وبعديك باش نهبطوا بالعباد في الفقاعه هذيك باش يعيشوا l'expérience autrement في اعماق البحار، باش تجربوا. سامحني، هما خذاو دقيقتين، نحن دقيقة راه. Donc l'expérience نتاع diving العادية كيما تعرفوها، احنا قررنا انه نديفلوبيو فيها باش تعيش expérience اخرى، expérience en toute sécurité. Donc انت باش تكون في وسط فقاعة، الفقاعه هذيك باش تمشي لبلايص بالطبيعة باش يحددوهم des experts، des بلايص معينين باش تكتشف فيهم اش موجود اللوطه، باش تعيش هكا حتى شوية expérience باللي احنا حلمنا بها واحنا صغار. Donc join us يا جماعة، ان شاء الله expérience باش تكون تعجبكم برشا، و thank you, that's all. شكون فهم ال projet؟ ولا شنو فهم؟ نبدا بشنو فهم، خلينا نشوفوا. فهمت من صديقنا انه ال projet نتاعو باش يكون une bulle، فقاعة، باش يهبطوا بها العباد، باش يكونوا مثلا في navire ولا حاجة bateau، يهبطوا منها العباد، نجموا نشوفوا معناها les animaux في البحر، ينجموا يتحرك بهم، يكون فيها موتور، ما عطاش plus de détails معناها، يكون فيها موتور نجم يقيدها معناها. Sinon ما فهمتوش الاكسجين، ما نحبش كنا الحوت. En fait, la peur انه الفقاعه هي باش تكون كبيرة فيها assez d'oxygène، باش يكون فما système de sécurité. Donc باش يكون فما tuyau من ال bateau باش يعدي الاكسجين للفقاعه. Bien sûr فما limite تاع profondeur. تبدا مربوطة. بفقاعة معبية بالاكسجين، باش تهبطها باش تعمل ال pression، باش تعمل الحكاية هذه. Le pont تاع العرض. كي توا les équipes techniques توا. Le pont, le pont. انت تبدا في وسط الخط باش تعمل. Principe غواصه يجي يكون فيها système motorisé. الفقاعه نتاعي باش تكلف ارخص برشا من غواصه عادية. Il suffit انها تخدم خدمتها. Donc بالنسبة لي انا عندها objectif انها توصلك للقاع وانك تكتشف ايش موجود اللوطه. That's all. هكاك نفس ال problème تاع الغواص. هكاك فما des experts باش يديوك البلايص. باش تنزل. وتمشي هكا، تعرفي تحب الغواصة. البلاصة كهو 5 سنين البلاصة هيك فوا طلعنا هبطنا طلعنا هبطنا. تطلع وتهبط البلاصة اللي حاجتك بها. نجم تلعب ديكور. حتى كان لا. Sécurisé ولا؟ انا نشوفها ماهيش réalisable. ال matière اللي باش تكون منها ما عادش ماهيش حاجة impossible وقت اللي فما غواصات. هي تنجم تكون نفس ال matière نتاع الغواصة، مش نفس ال forme. اما ترفع اكثر؟ تنجم ترفع زوز. باش نعملوا détail. Juste باش نحسن قاعدة تفضل. ال matière نتاع الفقاعه هذه الحقيقة الامين الخير les ingénieurs في تونس خدموا عليها عندها توا سنين، وكان ال matière اللي حشنا بها و projet réalisable. Très bien. منهم واحد زميلهم كان. لا، مش شكون معاه في ال projet؟ معاه. شو معناها شكون معاه؟ شكون embarqué par le projet و برشا اكثر الى حد الان يظل هو اللي اكثر projet. صحيح. ها؟ اي، الكل جاوبوا جروبات. اقعد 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 يا محمد. لا لا، ما نسلوش. ليه؟ احنا قل groupe، احنا 4 ال groupe وهما 7. هاي لا، فما شكون صعب. خال اللي كان باش تمشي معاك مش هي. Très bien، هاي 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 زيد اللي بعده. السلام الناس الكل، اسمي محمد بشير ياسير الورداني. اليوم جيت concernant projet اسمه Blue Waves. كيفاش صارت الحكاية وال idée الكل على شنو يحكي؟ باهي، en fait نحن 4 اصحاب من الصغر الكل، اللي معناها عندنا حاجة commune مع بعضنا، مغرومين برشا بالبحر ونمشيو برشا نصطادو وكل. مغرومين برشا بالصيد وكل، نمشيو البحر. عاد قلنا علاش ما نعملوش entreprise صغرونا وما نغرموش العباد مع اللي كيفنا، معناها وليو comme disons entreprise كبيرة ومعروفه. وقلنا نعملوا tout un planning على سيمين كاملة. Par exemple النهار الاولاني نعملوا كيما formation للصغيرات كيفاه بالله يسكت، خلينيش نركز. زرلوش. اخرج. قلنا علاش معناها ما نعملوش كيما يريد قلنا علاش ما نعملوش كيما الصغيرات العباد اللي عندها phobie واللي صارت لهم des accidents قبل. وقلنا زاد علاش ما نعملوش كيما les journées كيك، معناها كيما حملات شو اسمها تحسيسيه توعوية للعباد باش ما عادش تمسخ البحر، وبشويه بشوية ال projet هذا يكبر. وعلاش لا معناها بقعة navire الصغرون اللي شريناه، نسيت ما قلتش على ال navire اللي شريناه بعضنا الكل. اما ان شاء الله معناها بشوي بشوي يكبر ال projet هذا. شكون فهم؟ كان navire. فهمت كان شراو navire. فكرة فيش اليوم غرمة في العباد. اي تو مثلا عندي ولاد حومتي باش نعوم مع ولاد حومتي ما نجيش نتعلم عندك انت. باش ما تعرفش تعوم. هما يعرفوا عائلتي. تعلم عوم مختلف. تعلم عوم مختلف. صغيرة اخويا صغيرتين يعني غالي يعني نبعثهم مع مثلا علاش نبعثهم؟ سلام اليوم. شكون عنده سؤال رشيد؟ شكون عنده سؤال؟ شكون عنده سؤال؟ ما عندوش حد يظل فكرته واضحة ياسر. اسمه Blue Waves. شو اسمه؟ Blue Waves. ال projet بالضبط كيما ال projet الاخرين معناها تكسير راس. Projet علموا في العباد. يشري وسيبني. Juste معناها كيف كيف. انت ما عندكش الحق تجاوبني خاطر بكري تضحك فيا، معناها تعدى لي. نفس السؤال اللي سالته، فما برشا عباد معناها برشا les centres يعلموا كيفاش العباد تعوم، علاش انت كليلك علاش انت كليلك ما نمشيش للاخرين؟ عندي équipe قوية وعندي ونحن باهي. جاوبوا انت برا، تفضل. نحبوا نسمعوا زاد احنا donc قوي بالقوي اقف ولا مش عندي راسي بلاصة واحدة كيما ال clubs الاخرين. غلط. مش عندي. هو خالد. انا نحكي مش هو. بداها من نقطة من جسر البرلين من الشمال هنخرج من الحرب تبع تونس. منين تكتشف عندنا هو وصل. جاي قال لي بشير خرجت. لا اقعد يا بشير. واحد اثنين أربعة مش ال projet الخامس. شكون ي représente على ال projet الخامس؟ حتى اللي معاه. البنية مشات. شكون آخر معاه؟ سيلين. هاي شكون منكم باش يقدم؟ هيا سيلين. ال projet نتاعنا. قدم روحك، شو اسمك؟ اسمي سكول، اسمي سليم السماوي، نقرا ingénierie. ال projet نتاعنا يتفهم facilement. باش نعملو société تاع تاخذ les déchets الموجودين على البحر généralement، نعملولهم dégradation carbone ومن بعد يتخلطوا باش يوليو un carburant، باش احنا نستغلوا ال carburant هذاك باش نصبوه في ال navire وباش معناها نعملوا les sorties نتاعنا كل شيء، نكونوا هكاكا نحينا معناها les déchets موجودين على البحر، استغليناهم في حاجة معناها تصلح، وكملنا طبعا ال passion نتاعنا اللي هي البحر معناها وال navigation، وباش تكون بالطبيعة ouverte لأي عبد نجم يجيب les déchets ونعملوا لهم احنا ال conversion معناها carburant ونعطيو له l'équivalent نتاعها carburant ويمشي هو يصبها في ال navire نتاعو ويركز. نرجع فيها على ال consommation. الكاميرا تصور عندك لحد الرياض. اسم الصديق. عسلامة أحمد. أحمد مسعودي، élève ingénieur في l'École nationale des ingénieurs de Sousse. أحمد مسعود. مسعودي، مرحبا أحمد. Donc قلت لي deux poubelles، deux sachets poubelles هكا ولا؟ في المشروع نتاعنا ان شاء الله عندنا معناها بالطبيعة باش نحفزوا العباد باش يجيو مشروعنا، باش يجيو معنا ال campagne نتاعنا، باش يدخلوا معنا، باش يكونوا partenaires، باش يكونوا participants. اذا معناها انت معناها motivé بالحكاية نتاعنا معناها بال projet نتاعنا، جيب les sachets نتاعك، نحن نعملوا معناتها des compétitions مسابقات للعباد، تنجم تدخل معنا معناها في القرعة وتربح حوايج. لا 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 يعطي poubelle أكثر يربح. Bon اللي يجيب اكثر poubelle يكون عنده ال prix. ايه ماذا بيتي انا العباد كي ت consommer، كل ما ت consommer ما نعرفش نقولوا احنا par jour العباد ت consommer quantité معينة تجيب لي انا.